كان معهم؟ مين؟ فان دام. لا. ايه طيب. فاشل. فان دام ايش كان اسمه هذا؟ فان دام يعني انت. هذا الثاني ايش كان اسمه؟ جاكي شان. ايه جاكي شان. يا رب سامحني يا الله. عم وين هي دخلة؟ حيواني. لا إذا حيوان شيء ثاني. لك عيب. ليه ما بتعطي؟ حيواني. لا إذا حيوان شيء ثاني. إيه علينا. تفضل تفضل تفضل. هلا ابو شريك. هلا حبيبي، لك وينك ما عم تبين؟ لا عش ما عم بين، اذا هذا جاركم والله بذبح هو بطلع بروحه. لك يا زلمة انت كان نهار علقان، ايش باكله؟ يا اخي مو عالم بس هو جحش يعني. حسبنا الله ونعم الوكيل بس. ايه شو رايك طمنا على شو اخبارك؟ رح مالي بخير طاول يا زلمة، اسكت قبل ما اجي لعندكم لحقوني سيارتين. سيارتين؟ لا انا اللي ما بهرب من حدا هربت منهم. لعمل ايش بقى؟ حزور مين كان معهم؟ مين؟ حزر لا حزرة. ما عرفت ما؟ عجزت. كان معهم فان دام. فان دام هذيك إيه؟ كان جاكي شان وما جاكي شان. إيه؟ إيه؟ والله انا حلمي اتصور معه هاد. لا ايش حلمك؟ بتعرف انا اللي وقفت؟ ليه؟ لانه اذا كان شو بروحه. عارف سبحان الله. بروحه. بتعرف انت؟ هذا هو فان دام بيطلع تلفزيون. الدنيا شتي وانا مشوب. اجباري انا كمان بطلع. ايش في شوي في طمني عنك؟ والله ما في شيء. هيك اسكت احكي لي. الو. اهلين اهلين ابو شريك، هلا حبيبي. خير خير، لك ايش صاير معك؟ لك ايش صاير؟ طيب طيب هدي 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 هدي، لك هدي، صلي على النبي. خلص قوم تعال عندي، خلص تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي. لا خيو خلص تعال عندي، بحل لك مشكلتك يا زلمة، لا تفوت تنتحر ولا شيء، خلص تعال عندي قوم. يلا بانتظارك حبيبي، I love you I love you حبيبي، bye. مينا؟ عمار. ايه. انا صار لي بعرفك 12 سنة، تمام؟ وضمن 12 سنة بعرفك انك عم تكذب علي. 12 سنة و17 يوم و3 ساعات. ما فيها. 8 ساعات. ضمن ال 12 سنة بعرفك انك عم تكذب علي. هذا رفيقي اكرم عنده الكذب. اذا انا بكذب؟ خيو انت اسمعني للاخير. انا ما عليك كذب؟ لا انت ما تكذب طاول. إيه؟ بس فان دام كان عامل حالك وانت هربت منه. ما طب ما انا مصدق؟ مصدق مصدق. روح شوف التشريطات بشارع العام. هلا المهم اسمعني. إيه؟ ضمن 12 سنة بعرفك انك بتكذب علي. هذا رفيقي اكرم عنده الكذب. إيه؟ اذا بتكذب كذبه او اذا بتفتح تمك بكلمه خيطك كف إيه لك جحش. يعني هذا الصامت. الصامت معلم، حط حالك على الصامت، كاتب حتى كمان، حتى اهتزاز ما بدي اياه. تمام؟ حبيبي. علي الحلال، معي ملكانات ما بتاكلها النيران. رحت وزعتها للفقراء والمحتاجين، انا ما معي اكل رحت وزعتها. رفيقك. رفيقي. ايه؟ من كثر ما عم تكذب علي انا حطيت راسي ونمت، إيه؟ غفلت. نعم. اذا بدي اسمع هلا صوتك انك عم تكذب بحرف خيبتك كف قلبك حمار. انا ما بكذب. دير بالك. انا بحكي الصراحة. بعرفك، ابوس ايدك هالمرة ما تكذب. خيو لا ما تحكي الصراحة هالمرة. تمام؟ ما عم اكذب. اهلين اهلين ابو شريك، تفضل تفضل. شلونك ابو ياسر؟ هلا حبيبي والله، تفضل. تفضل تفضل. يلا. تفضل تفضل. السلام عليكم. بعرفك رفيق عمار. اهلين بعيوني. هذا رفيق عثمان. زلمة طالب مدرسة ومتعلم. شرفنا فيك يا طيب. هلا حبيبي. شلونك ابو ياسر؟ طمنا. هلا حبيبي، هلا حبيبي، شلونك؟ طمنا عنك، شو اخبارك؟ والله الحمد لله. خير، ايش صاير معك؟ انت دقيت لي وكنت بدك تبكي الا شوي، ايش صاير معك؟ هات تخبرني. لك عيف على ربك ولو. ايش في؟ لك رحنا طلبنا بنت الحلال. حلو الحكي، كلام سليم. فالاب ما عم يرضى يعني. طيب ليش ما عم يرضى؟ هون موضوعنا. يعني مرة بقول لي انه بده مهر غالي، مرة بقول لي ما بدي اجوز البنت صغيرة. معلم هذا معناته ابوس ايدك، اسكت اسكت، لا تفتح تمك. وعنا مشكلة، اسكت خلينا اعرف احكي. المهم معلم هذا ما زال عم بجيب لك سيرة المصاري، معناتها هذا بده مصاري. هذا كلب مصاري، عم معك من الاخير. لك خذها مني انت. عرضت عليه ما رضي. ما رضي؟ ما رضي. اسكت اطلع صوتك. عرضت عليه مصاري ما قبل، معناته معلم هذا ما لك غير تسلط عليه حدا من الكبارية من العالم يروحوا هن يطلبوا لك البنت. لك ما عرفت حدا وما بعثت، بعثت العشيرة كلها يا زلمة. كان ما رضي؟ ما رضي. ما بعرف متنح. طيب اخذت امك وابوك كمان ايه؟ لك عم بقول لك اخذت العشيرة كلها، ما كمان رضي ما يا رضي. اخي. طيب قدرت هيك مثلا تعمل لك شيء يلفت انتباهه، يخلي هيك مثلا هيك انه يحبك يعني؟ عملت هيك قدامه هيك مثلا دع شهامه مثلا، كون ماشي بالشارع شايل شوال بطاطا تشيله على كتفك على اساس عمي وعمي وهالشغلات قلبك عليه؟ عملت كل شيء، بروح بصلي جنبه بالجامع يا اخي، ما رضي يا اخي. لا اذا تصلي جنبه يا اخي انا ما ضل عندي حدا، تفضل انت احكي اذا في عندك شيء. احكي؟ احكي تفضل. علي الامان؟ علي الامان. هلا عمك جحش حالته عندي. من الاخير هذا يعني. سام ما بيعرفني. لا ما بيعرفك صح. احكي له بس شوي عني. معلم اصدق من العالم ما فيه. بالله. خيو عنده الكلمة مثل نقطة المصحف، ما بيحكي ولا كلمة كذب. بس انت خذ منه، خذ منه استلم. خذني لعند عمك. بس طبعا قوم. لا وين تروح عمو؟ ايش؟ بدك تروح عمو؟ لك لك انا شغلي مع عمو. لك اذا هلا بدك انا شغلي مع عمو. اذا بدي يصير يعطيه بعدين بطل يعطيه سكوب. لا يعطيه، انت مو بدك البنت؟ انت بدك ابوها، بدك امها، ما بدك. ايوه انا بقول لك خده معك بس ما بكفله. بس معلم راح اقول لك شغله بالاخير، انت صديقي، اسمع خليني احكي انا، انت صديقي تمام؟ تمام. ايش من حكى لا تستغرب، صدق كل شيء. عم بحكي معك من الاخير. بس بالنهاية بدي اوافق، ما زال هذا رايح معك بدي اوافق. عم بحكي معك لانه ابليس، ابليس شفت ابليس؟ ابليس خلاه يسلم. عم بحكي معك ايه، ابليس خلاه يسلم. مو مبين عليه، مو مبين علي؟ انت واحد مع احترام شعره هيرن من هالشغلات. عم بحكي معك معلم، هذا اصلا تخريج اجانب، هو جاي لعنا، جاي تهريب. سيارة الامبراطور انا زبطت وضعه. امبراطور قصده يعني. ما بعرف. أيوة. خلص المهم خذوا معك واتكل على الله، بس لا تستغرب من كل شيء. طيب طيب عمك عندي. اتكل على الله. اذا عمك لقك بس بشي صرماي او بوط عسكري لا تستغرب. الله معك. وكلنا على الله، ما والله لا ينتهي الديخو علي الحلال اللي يصير اجنبي والله. لك يا اخي انت عمك حالته عندي. ايش عم تسوي؟ لا ايش بدك انت؟ لا انا اذبحه انت، امشي وما عليك، امشي. يا اخي ابوس روحك. امشي علي لسه ما بتعرفني، امشي روح. هدوء هدوء بيت. حيو عمك عندي، ايش ما بحكي انت لا تحكي. انا ايش ما لا تحكي طاول، بس الحاني هذا هو بيته؟ ايه دق الباب. لا انا عمك اذا جحش بخليه يصير. عملوا لنا شاي، عملوا لنا شاي، بخليه يصير بني ادم. عملوا لنا شاي. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا. عم بالدباب لا تقول عمي، ها شي ما انزل فيك الله. مين ما صرت عمو؟ لا تصير، لا لا. هو احكي معه خيو، احكي معه. ليش يحط لنا هاد كمان؟ ايش في؟ ايش القصة؟ ما في شيء، جايب لك الاخ هون من بريطانيا. من بريطانيا؟ اي والله. مشان قسطه بس، مشان الجيزة. لك جيزة ايش؟ ما حكينا بالموضوع يا ابني، ما حكيت، ما قلت لك ما في نصيب يا اخي، ما في نصيب. الله اكبر، لك بدي يجنني. انا بحل مشاكل كثير وبظبط يعني كل شيء على كيفه. عمي هو من قرايبي يعني، من عشائر. خلاص والله ونعم الوكيل. عمي نحن جايين طالبين ايد المحروسة بنتك بونسسوار. ماني موافق. ما تكمل، ماني موافق. طيب عمي السبب اللي بخليك ما توافق؟ خيو حيواني. لا اذا حيواني شيء ثاني ما عليه. ها عم بحكي معه. تأدب. قمر غيره. عمي والله الشاب عجبك، عنده سيارة. سيارة خيو من الأخير، خلينا أكون معكم صريح وخلينا أكون معكم زلمة مقدر، مو مثل كل مرة بقلعك من برا، ما زال الزلمة جايبه من بريطانيا لهون، راح أكون معك مؤدب المرة، أحترمك وأحترمه، مع إنه كل مرة بقلعك. مزبوط. أنا عم بجيني لبنتي كل شاب أزنقل من الثاني، ما بيهمني الجمال معلم، المهم يجي شاب يكون معه مصاري ما تاكل النيران. أنا زلمة تعبت كثير بحياتي وما عندي غير هالبنت الوحيدة، لا عندي شاب ولا عندي بنات غيرها. فبدي شاب يجي يستر هالبنت، وبدي كمان يعطيني قرشين ثلاثة اتشبرى فيهم آخرة عمري. خيي والله أنا كمان تعبت، بدها تهني يعني. وهذا الشيء ما عنده اياه الأخ، فأحسن شيء خلينا نترك معلم، كل واحد يترك. عمي الزلمة عنده سيارة، سيارة مرسيدس. ليه ما قلت لي انك عندك سيارة مرسيدس؟ لا لا لا، انا اخر مرة اجى عندي شاب طلب بنتي كان عنده فراري مراري ما بعرف ايش اسمها. لا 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 ما ما عنده بيت، بيت تاشان بيت. لا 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 بيجيني احسن، بيت ملكه بيجيني احسن خيو، بيجيني. انا اخر مرة اجى واحد عندي كان عنده فيلا ما قبلت، بيجيني احسن. عنده قصر براس الجبل. براس الجبل؟ لا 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 لا، انا اخر مرة اجى واحد عندي قال لي قصر كريستيانو هو مشتريه وانا ما قبلت. لا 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 ما بقبل، بجيني احسن خيو، بجيني احسن. عمي عنده ملكانات، عنده بيوت، عنده اراضي، عنده بيوت، لك عنده سيارات، عنده مزارع، كله له. عنده ملكانات ما بتاكلها النيران، ايش رايك؟ لازم تقبل. عنده كل هالمصاري؟ ايه. معامل وبيوت إيه. وشغلات واراضي. ايه. كله إيه. كله يعني. فخرة. ايه. والله نقشت معك يا بنت. لك جيب الشيخ. لا خليه بيجيني احسن، بيجيني احسن، بيجيني احسن. عمك جحش وانا لازم اجحش. عندك سيولة؟ يا رب سامحني على الدساوية. يا الله وين هي دخلت؟ موافق لك، موافق لك، ليش عم تمزح المزح يا ابني؟ الشيطان موافق؟ شاطر. موافق موافق، انا موافق خلص. مو قلت لي عنده بيت وعنده سيارات وعنده ملكانات وعنده اراضي وعنده عنده عنده، خلص انا موافق ابني. ان شاء الله الف مبروك. خلص بدنا نجيب ما عنده بيت. خلص خيو، معناتها بكفي المعامل اللي عنده والفيلا اللي براس الجبل. ما عنده معامل عمي. الفيلا اللي براس الجبل والسيارات اللي عنده حاجة يعني. عمي انا صار لي ربع ساعة متعرف على هذا الشاب، شفته عند رفيق وزعلت على قصته. انا زلمة كذاب، انا بالكذب ما في مني. ما عنده بيت. لا خلص خيي بكفي ملك بالاجار وعنده سيارة ملك، لكن الملك لله. خلص خيي بتبيع السيارة وتتجوز البنت. ما عنده سيارة. راح تقبل ولا شو؟ بيته مو بالاجار ودفع يعني حقه ل 10 اشهر. خلص خيو بتدبر حالك لما خلص خيو خذ البنت بقواعية. ما عنده بيت، هذا بينام بالشوارع، عم بقول لك ما معه ياكل. هلا اشتريت له بسكويته على الطريق، ما ام الربع ليرة حرام. طيب عم تقول لي انه ما عنده شيء، طيب ايش في عنده اقل شيء؟ ما عنده شغله يتعايش منها، يشتغل منها. طيب اعتبر مين؟ بنت بنتك يا هذا ابني. الزلمة جربوع، ما عنده شيء، هذا بيته بالايجار، ما عنده ياكل، شحاد مشوري عليه الدين، ركبه ركب، الخبزة بيشحدها، ما عنده شيء. صار لي ساعتين عم بقسم عليك انا. بدك تضربني بالسكين او اضرب حالي انا؟ اول مرة بتصطف معي هالقصة. اضرب هسه حالك. بتفكر؟